درس جديد النهاردة من دروس الرسم الفني والإسقاط العمودي. النهاردة هنتعلم ازاي نستنتج الثلاث مساقط من المنظور الهندسي اللي هو الايزومتريك. طبعا ده الاتجاه، ده اتجاه الرأسي اللي هو الإليفيجن، وده اتجاه الجانبي اللي هو السايد فيو، وده اتجاه الأفقي اللي هو البلان. لو أنا جيت بصيت من هذا الاتجاه، تعال نشوف ايه اللي هيظهر معايا. لو بصيت من هذا الاتجاه، من الاتجاه الرأسي، هنشوف السطح دوت، وهنشوف الاسطوانة دي بالقطع اللي فيها، لكن مش هنشوف ده السطح هيظهر برضو في المستوى الرأسي، ولكن هيبان مختفي لأن في تجويف اهوت، وده السطح ده مدار عليه، والفراغ ده هيبان طبعا في الاسطوانة، فراغ الاسطوانة دوت، وفي تجويف زي دوت في الناحية الأخرى برضو مش هيبان. يبقى السطح دوت يوازي المستوى الرأسي أو الإليفيجن، عشان كده هيظهر فين؟ في الإليفيجن. وكذلك الاسطوانة ديت بالقطع اللي فيها، ديت، وهذا السطح وفي سطح مقابل ليه بس هيبان شرط. طيب أنا عشان أستنتج المساقط الثلاثة، أول حاجة بدي نظرة للأيزومتريك اللي قدامي وأشوف إيه أبعاد كل مسقط على حدة. يعني لو أنا بصيت بصة سريعة، الرأسي هنلاقي الطول بتاعه كام يا شباب؟ 96. يبقى أنا نيجي على في ورقة الأسئلة كده وأعمل مستطيل الرأسي اللي هيبان فيه المسقط الرأسي، ده البرواز بتاع الرأسي. أقصى طول له 96، وأقصى ارتفاع عندي من هنا لهنا 54، والاسطوانة ارتفاعها 30. يبقى 54 و30 هتديني 4، يبقى 54، والاسطوانة ارتفاعها 30 يبقى هتديني 84، يبقى 84 ارتفاع الرأسي. هنيجي للأفقي. اللي هو البلان، نفس الطول 96، لأن طول الرأس وطول الأفق واحد. طب لما نيجي نبص من فوق يا شباب، هنلاقي نفس الطول اللي هو 96، لكن أقصى عرض كام عندي؟ اللي هو 50. أقصى عرض عندي اللي هو 50، يبقى هيبان 96 في كام يا شباب؟ في 50. 96 في 50، وبكده يبقى جبت المسقطين. فاضل المسقط الجانبي، أبعاده اللي هو السايد فيو، نفس طول ارتفاع الرأسي اللي هو 84، وده هيلف كده طبعا، اللي هو عرض الأفقي أو ارتفاع الأفق هيبقى طول الجنبي، هتبقى كام؟ 50. هيبقى 84 في كام يا شباب؟ في 50. 84 في كام؟ في 50. يبقى أول بند عندي جبت التلات براويز للتلات مساقط اللي هيترسم جواهم التلات مساقط، سواء برواز الرأسي أو الإطار بتاع الأفقي والإطار بتاع الجنبي. وأكون هنا في دقة وأكون دقيق علشان أقدر الأبعاد عندي تبقى متظبطة معايا، لأن أي خطأ في الأبعاد ديت هينتج عنه إن أنا بعد كده هيكون الناتج إن أنا ممكن أطلع بره البرواز، أو هيبنى على هذه الأبعاد الخاطئة إن أنا رسمي هيكون خطأ. يبقى أول بند عندي في استنتاج المساقط الثلاثة لأي أيزومتريك عندي أو أي منظور هندسي، إن أنا ببص للرأسي بشوف الطول بتاعه إيه وارتفاعه إيه، وأبص من الأفق أشوف طوله إيه وارتفاعه إيه، وأبص من الجنب أشوف طوله إيه وارتفاعه إيه. بعد ما جبنا الثلاث براويز، الثلاث مساقط، هنبدأ أرسم الثلاث براويز بخط خفيف. إيه يا شباب؟ خفيف.
هنخلي ديت قدامنا كده عشان تبقى باينة معانا. وهنيجي بالأدوات بتاعتي وارسم التلات براويز بتوعي بالطريقة اللي أنا عملتها علشان أقدر أرسم المساقط الثلاثة داخل هذه البراويز. ولكن هنا لازم أكون حريص إن أنا أرسم البراويز ديت بخط خفيف يا شباب، علشان ممكن في خطوط منها أو أجزاء منها همسحها بعد كده. الطول ده 96 زي ما اتفقنا. هنيجي كده ومثلا هنفترض إن ده الصفر مثلا، أدا 10 20 30 40 50 60 70 80 90 96 أهي كده خدت 96. الارتفاع بتاعي هثبت المسطرة أو المثلث، والمثلث بتاعي هيمشي على، واخد البرواز بتاعي. طبعا امد خطوط طوالي كده علشان اعمل حساب المسقط الافقي بروازه برضو. طيب بعد كده البرواز الرأسي زي ما اتفقت معاك. البرواز الرأسي قلنا 96 في ارتفاع 84، ناخد الارتفاع بتاعي 84 ادي 80 ادي 84. وبعد ما خدت الارتفاع 84 عن طريق التوازي اقدر اقفل البرواز بتاعي زي ما انا شايف كده. طب واحد يقول لي انت ما انتش عامل لوحة المستويات بتاعتنا اللي من خلالها تقدر ترسم الثلاث مساقط. طبعا انا هستعوض عن لوحة المستويات ان انا هنسيب فراغات هتحكم فيها يعني بالابعاد بتاعتي اللي انا عاوزها بين كل المسقط، سواء كان الرأسي والجنبي او الرأسي والافقي. ممكن اسيب مثلا عشان موضوع الابعاد نضع ابعاد، هنسيب مثلا ولتكن 30 مللي، ونبدأ أسفل المسقط الرأسي نعمل برواز آخر يمين يا شباب للمسقط الأفقي. المسقط الأفقي نفس الطول 96 ولكن في ارتفاع 50، أهوت. بعد ما خدت 50 أثبت مسطرتي وآخد موازي عشان نجيب بقية البرواز بتاعي عشان توضح الصورة. المسافة بين المسقطين أو الخطوط الواصلة بين المسقطين هنمسحها علشان تبان. يبقى برواز الرأسي وتحتيه برواز مين يا شباب؟ الأفقي. وادي الزيادات برضو همسحها كده. ظهر عندي الفريم بتاع الرأسي والفريم بتاع الأفقي. طب بعد كده فاضل الجنبي هياخد ارتفاع الرأسي مع عرض الأفقي اللي هو كان في كام؟ 84 في 50. هنجنب دي على جنب كده وناخد موازيات زي ما هنشوف كده. ناخد موازيات بالشكل دوت، من هنا. وانت حابب مثلا تسيب نفس المسافة، انا سبت هناك 30 مللي بين المسقطين، ممكن اسيب برضو هنا 30 مللي بين المسقطين اهو. ونبدأ نرسم المسقط او حدود المسقط الجنبي بالشكل دوت. يبقى انا كده ده حدود الجنبي. هنبدأ ده نفس ارتفاع العرض ده كام يا شباب؟ 50 في 84. خدت ال 84 فاضل مين؟ فاضل ال50. ال50 هنقيسها بالمسطرة. ادي 50، ناخد نقطة ومن النقطة نبدأ نرسم
الخط. طبعا المثلث اتحرك، هنبدأ تاني أثبت المسطرة بتاعتي، والمثلث اتحرك فوقيه بالزاوية القايمة. لما اخد الخط بتاعي احاول انه يبقى متثبت معايا. طبعا دي 50 زي ما قلنا، دي 50 في الارتفاع. همسح الزيادات بتاعتي. بعد ما مسحت الزيادات اصبح بانت معايا التلات براويز بتوعي. طبعا الخط دوت يا شباب انا كنت واخده عشان خط رأسي 100%، عشان اثبت عليه المسطرة واحرك المثلث عليه. اصبح بالنسبة لي ملوش لازمة بعد كده، لان انا عندي خطوط غيره هي ممكن اثبت عليها المثلث بتاعي او المسطرة. كده اول بند عندي رسمت التلات براويز اللي هيبانوا فيهم التلات مساقط. ده بالنسبة لي اول بند. طيب تاني بند بقى يا شباب، تاني بند ان انا هنروح افرغ الاسطح بتاعت كل مسقط داخل البرواز بتاعه. يعني السطح دوت هيبان فين يا شباب؟ هيبان في الرأسي. طيب لو انا شلت السطح ده وحطيته هنا، يبقى النقطة دي هي دي. طب تعال نشوف كده. ماشي 28 وبعدين ساب 40 فراغ، 28 و40 من 96 اتبقى 28، يبقى اللي اتبقى ده برضه 28. يبقى انا هرسم. طب السطح ده ليه هنرسمه في الرأسي؟ لأن هذا السطح يوازي المستوى الرأسي، يوازيه، يبقى هيظهر فيه بشكله الحقيقي. يبقى هنبدأ من هنا، هناخد نقطة، ولكن في نقطة احنا عدتنا برضو نلاحظ ان هنا في اسطوانة. اي ايزومتريك فيه اسطوانة لازم وحتما ارسم محاور، عشان المحاور دي هتسهل عليا العمل بتاعي. طب المحاور اخدها ازاي؟ ملاحظين ان هنا في محور وهنا في محور، والاسطوانة دي في نص، لو بصيت لها من فوق في نص الافقي. يبقى انا في الحالة ديت هذا المحور هيقسم لي الرأس النصين. طب الرأس دوت قد ايه؟ 96. زي ما انا شايف 96. ال96 لو قسمتهم نصين، 96 على الاتنين يبقى فيها 48. فيها 8 وكام؟ و40. يبقى نقيس 48 وناخد محور. ادي 44، 48 اهي. ناخد نقطة، ومن هذه النقطة ناخد خط محوري رأسي. خط المحور الرأسي دوت يا شباب هيقسم، هيبقى ماسك في الرأسي وينزل كمان فين؟ في الأفقي. هيخدم معايا فين كمان؟ في الأفق، نازل طوالي. طيب لما المحور ده نبص له من فوق هيجي في نص الأفقي. طب ايه اللي عرفك ان هذا المحور في نص الأفقي؟ طالما مش جايب لي أبعاد هنا ولا هنا، يبقى هذه الأسطوانة في نص الأفق من فوق. طب الأفق من تحت من فوق عرضه كام؟ 50. يبقى هنيجي على 50 دي ونقسمها نصين، ناخد نقطة، ومن النقطة نرسم محور، من النقطة نرسم محور. هذا المحور طبعا أي محور يا شباب لازم يعدي المسقط من اليمين ومن الشمال أو من فوق ومن تحت. يبقى أنا كده المحاور دي هتسهل عليا. أيوة أكيد هتسهل عليا برضو. طب تعال نشوف كده. يبقى أنا لو شلت السطح ده وحطيته هنا النقطة دهيت هتيجي هنا. يبقى ال28 دول نمشيهم شوية كده. 28 ادي 28. طبعا يفضل وانت بترسم تخلي القلم مايل عشان يديك خط جميل معاك. 28 ادي ال28، وبعد كده هيسيب 40 هيسيبهم اهو. ادي ال40 هيسيبهم، الباقي
هيمشيهم تاني. بعد كده بعد كده بعد ما مشينا ديت عاوزين نوصل للمجرى دي. المجرى دي ارتفاعها كام؟ 20. يبقى انت هتيجي تاخد من المحور ده اهو، المحور ده اهو على ارتفاع 20 وتاخد نقطة. من النقطة دهيت تبدأ تثبت المثلث بتاعك وتاخد خط خفافي. هذا الخط يا شباب المفروض يكون طوله 20. طب الخط ده طوله 20 في نص المحور، يبقى 10 يمين و10 شمال. يبقى هنا هنيجي من هنا 10 يمين و10 شمال، 10 ناحية اليسار و10 ناحية اليمين، وكده هتدينا طول كام؟ هتديني طول 20. بعد كده احنا قلنا اي خط مايل على المنظور او على الايزومتريك اجيب بدايته واجيب نهايته واوصلهم بايه؟ ببعض. في الحالة ديت هنوصل دي بدي وهنوصل دي بدي. القلم تخليه على قد ما تقدر مايل عشان يديك خط كويس. طيب طلعنا من هنا كام؟ 15. يبقى هنطلع من اليمين 15 ومن الشمال 15، 15 و15، وناخد موازيات نجيب ال15 التانية، نجيب ال15 التانية. تمام. يبقى أنا خدت كده 15 ارتفاع من اليمين و15 ارتفاع منين؟ من الشمال في سطح مايل. قلنا السطح المايل نجيب بدايته ونجيب نهايته ونوصلهم ببعض. يبقى أنا يلزمني نجيب هذا الخط. طب الخط ده طوله كام؟ 60. ال60 في المنتصف؟ في المنتصف. طيب ال60 دي على ارتفاع كام من تحت؟ على ارتفاع 54. على ارتفاع 54. طب ال54 يبقى أنا لازمني آخد ارتفاع 54 من أسفل خالص. ادي ال54 وناخد نقطة، ومن النقطة دي نبدأ ناخد منها خط أفقي. هذا الخط الأفقي اهو هناخد عليه اللي هو كام يا شباب؟ ال60. طب ال60 دهيت في النص؟ أيوة في النص. يبقى طالما في النص يبقى 30 يمين و30 شمال. ادي ال30 يمين ادي ال30 يمين وال30 شمال. طبعا المثلث او المسطرة اتحركت ونقيس عليه 30 يمين و30 شمال زي ما قلنا. يبقى الخط اللي هو وصلت لبدايته ووصلت لنهايته ونوصلهم بايه؟ ببعض. نوصل دي بدي ونوصل دي بدي. كده تبقى لي الاسطوانة بتاعتي. الاسطوانة من هنا من الرأس هتبان مستطيل ولكن فيه تجويف. المستطيل ده عرضه كام؟ 40 دايمتر. 40 دايمتر يعني القطر 40. يبقى 40 هتبقى 20 وعشرين، يعني 20 يمين وعشرين شمال. هنقيس كده 20 يمين وعشرين شمال ونطلع إلى آخر البرواز، لأن الأسطوانة عندي ماسكة لآخر البرواز أهي. نيجي شديد كده ومن هنا بالمثل نشد كده ونقفلها طبعا من فوق بالشكل طبعا لما تضغط على الخط تبقى واثق تماما انك مش هتمسح في الخط شيء. فاضل هذا التجويف. التجويف ده يا شباب عرضه 16 وانت عندك محور، يبقى 16 يبقى 8 يمين و8 يسار. ادي 8 وادي 16 من هنا. ادي 16
ونازلة بعمق كام؟ عمق 20، يبقى نازلة لأسفل 20، يبقى هننزل الأسفل 20، ومن هنا برضو من الأسفل 20، طبعا بخط ستريت، خط عمودي، ونقفلهم بإيه؟ وصلهم ببعض. وطبعا هذا التجويف مفتوح من أعلى طبعا، يبقى أنا كده جبت بقية البرواز. طبعا لسه في جزء مختفي هنا، هذا الجزء المختفي أرسمه إزاي بقى؟ هنا في نقطة مهمة جدا، التوجيف ده عمقه الأسفل كام؟ عمقه 28 لأسفل، وخشش لجوه من هنا 5. يعني لما نيجي نبص من هنا مش هنشوف دي عشان في لحمية قبلها مدارية عليه. يبقى أنا المفروض لما نبص من الرأس من هنا يا شباب هنلاقي ده نقطة 2 3 4 كلك واقعين على نقطة واحدة اللي هي النقطة دي. يبقى طب والركن ده والركن ده المفروض يخش لجوه كده 5، خش من هنا كام؟ 5، يبقى برضه هيخش من هنا 5، خش لجوه 5. يبقى هنيجي من هنا من النقطة دي هنخش لجوه 5، ومن النقطة دي نخش لجوه 5. تعال نشوف كده، هنخش هنا 5 ونخش هنا برضه 5 للداخل. طيب أنا خشيت هنا 5 وهنا 5، طب بعمق كام بقى؟ بعمق 28. يبقى هنيجي من المثلث بتاعي وناخد خط من النقطة الأولى خفافي كده، وبرضه من النقطة ديت وهنقيس عليه 8، هنقيس عليه 28 لأسفل، ادي 30 28 اهي. وطبعا هجيب النقطة المناظرة ليها الناحية اللي هناك برضه اهي، ان هما الاتنين على استقامة واحدة. يبقى اصبح الخط ده اهو هينزل كده يا شباب شرط، طبعا على قد ما تقدر تخلي الشرط قد بعضها، على قد ما تقدر تخلي الشرط قد بعضها، واول شرطة تلمس الخط طبعا. طيب هذا الخط هذا الركن، وفي ركن زيه هنا من الرأس مش هيبان، طب هيبانوا خط ايه واحد، يعني هيجي خط كده وخط كده، وبالتالي هنيجي نعمل موازياتي من هنا، وده يطلع كده وده يطلع كده. يبقى السطح دوت اللي هو دوت والمقابل له، والسطح اليمين اللي هو زي الاتنين دول في الناحية الايه؟ الناحية التانية. طيب هل في أجزاء مدارية غير دول؟ لا، مفيش أجزاء مدارية غير دول. أبدأ أمسح الزيادات، أشيل الزيادات بتاعتي اللي هي بقية البرواز، وبكده يبقى أنا حصلت على المسقط الرأسي كاملا بالخطوط اللي هي الدوت لاين بتاعتي اللي هي الخطوط الايه؟ المختفية. كده المسقط الرأسي كاملا، مفيش أي مشكلة، سواء كان الخطوط الظاهرة أو الخطوط المختفية. ننقل على المسقط الأفقي. المسقط الأفقي برضو فيه بعض الأفكار المهمة. لو أنا بصيت من الأفق يا شباب هنلاقي السطح دوت والسطح دوت والسطح دوت والسطح ده والسطح ده، يعني هلاقي الاسطوانة كاملة، بس القطع ده هيبان فيه، وهنلاقي السطح دوت وهنلاقي السطح دوت والمقابل ليه هناك، وكذلك السطح المائل ده، وكذلك السطح المائل من الناحية الايه التانية. يعني أنا بالنسبة لي كده لو أنا بصيت نظرة سريعة حدود الجسم كلها هتبان، حدود الجسم كلها هتبان. يعني حدود مين؟ حدود المسقط الأفقي. طب ايه اللي عرفك؟
بص كده، حدود الأفق كلها داير ما يدور، ما هو الناحية دي زي الناحية اللي هناك بالظبط، الناحية دي يا شباب زي الناحية اللي هناك، لأن الرسمة دي متماثلة، أو الأيزومتريك ده متماثل، لو قسمناه نصين النص اليمين زي النص الشمال يبقى اللي موجود هنا زيه موجود هناك. حدود الجسم كلها باينة معايا الخارجية، يبقى بالتالي البرواز بتاعي هيكون كله ظاهر. فأنا عشان أريح نفسي في العمل بتاعي، يفضل إن أنا أرسم البرواز الأول كاملا طالما أنا متأكد إن هو كله هيظهر. زي ما قلت لك، لو أنا مش متأكد أو في شك ولو بسيط، لا ما أضغطش على القلم وما أحسنش الخط بتاعي عشان أعرف لو في أخطاء أعرف أمسحها ما تتركش أثر في الرسمة. طب بعد كده أبدأ منين؟ الصح بتاعي إن أنا أبدأ الأجزاء اللي فوق ثم الأسفل، لأن أنا لما نبص من فوق يا شباب، لما نبص من فوق هنشوف الجزء دوت ثم الجزء اللي تحتيه ثم اللي تحتيه، زي ما كنت نبص من الرأس نشوف ده ثم اللي بعديه ثم اللي بعديه. طب لما نبص من البلان هيبقى نشوف الاسطوانة بالقطع اللي فيها، ثم السطح اللي هي راكبة عليه الاسطوانة، ثم الجسم اللي تحت سواء يمين أو أو شمال. طيب البراز كله ظهر، نبدأ نرسم مين؟ أبدأ أرسم الاسطوانة. الاسطوانة من فوق هتبان دايرة، بس دايرة مقسمة كام جزء؟ 3 أجزاء. طب أرسمها إزاي؟ هتبان دايرة كاملة، طب ما أنا راسمها فوق. طب آخد ال20 بتاعتي من فوق، البعد بتاعي ما هو ده 20، وأجي هنا في النص وأعمل وأعمل اسطوانة أو دايرة، معلش أعمل دايرة، خدت بعدها من فوق، ما أنا واخد بعدها من فوق. طب بعد كده القطع بتاعي، شايف القطع ده هيبان؟ هيبان، ادي جزء 2 3. طب ارسمهم ازاي؟ لاحظ ان انت القطع دوت كان باين فوق اهي كده، تيجي انت جايب الموازيات بالمسطرة، بالموازيات، وتعمل خط في الدايرة كده، وبرضه هنا تعمل موازيات خط في الدايرة كده. يبقى انت كده رسمت مين؟ رسمت القطع. يبقى الدايرة كده، الدايرة من فوق قسمت أو الأسطوانة من فوق قسمت كام جزء؟ 3، حتى على المنظور 1 2 3 أهو. عملتهم ازاي؟ تاني القطع اللي فوق، القطع دوت أهو مسقطه بالرأس أهو، خدته قصاده تحت، والقطع ده خدته برضه قصاده تحت، يبقى دايرة ومقسمة كام جزء يا شباب؟ 3. طب بعد كده بقى، بعد كده أعمل أنا عاوز أوصل للسطح دوت، أوصل له ازاي؟ السطح دوت مسقطه في الرأس فين؟ أهو. يبقى انزل بالموازيات واحدة واحدة بقى، عشان في أفكار هنا، في أفكار هنا هتظهر معايا وأنا برسم. أنا دلوقتي عاوز أوصل للسطح دوت، هوصل له من خلال المسقط الرأسي. إزاي أوصل له من خلال المسقط الرأسي؟ تعال نشوف كده هنعمل هنوصل النقطة ديت، هننزل النقطة إسقاطها تحت، النقطة دي ننزل إسقاطها تحت، والنقطة ديت أنزل إسقاطها تحت أهو. يبقى أنا كده يا شباب عملت النقطتين دول نزلتهم، النقطة دي خطها اهو، والنقطة ديت برضو خطها اهو اللي هي دي. طب بعد كده، بعد كده هنلاحظ هنلاحظ لو انا السطح ده اهو عاوز احطه هنا اهو. طب يبقى النقطة ده اهي، النقطة ده اهي فين هنا؟ النقطة دي هنا كده. نمشي نخش لجوه كام؟ نخش لجوه كام كده؟ مش باينة، لا هتبان. ده كله كام يا شباب؟ 50. 10 و30 يدينا 40، يبقى دي كام أخرى؟ 10 عشان يديني كله كام؟ 50. 10 و30 40، 40 من 50 يدينا 10، يبقى دي 10. يبقى المماثلة لها هناك كام برضو؟ 10. يبقى أنا هنخش من هنا لفوق 10. عاوزين نركز في الحتة دي شوية. خشيت من هنا 10، يبقى برضو هنخش من أعلى 10 زيها برضو. تمام. نخش للداخل من هنا، ما هي الاتنين دول اللي هو على اليمين، لكن اتنين هنا هيبقى في اتنين زيهم فين؟ على اليسار. طب نخش للداخل كام؟ المسافة دي كام؟ المسافة دي زي دي بالظبط،
طب دي كانت كام يا شباب؟ 5، يبقى دي 5 ودي 5 ودي الأخرى 5 ودي الأخرى 5. طب طالما دي 5 يبقى أنا هنخش أعمل دي الأول بالمرة. الخطين اللي أنا خدتهم دولت لهم هنا مثيل وفي الناحية دي برضو مثيل أهو. نبدأ نخش للداخل زي ما اتفقت بين النقطتين دول. هنا للداخل هنخش 5 وهنا قصادها الناحية التانية هنخش برضو للداخل 5 ومن هنا برضو هنخش للداخل 5 ومن هنا برضو هنخش للداخل 5. تعال نقيس بقى مع بعض. هنا 5 وناخد موازيات عشان يديني برضو نفس المسافة هنا اهي. يبقى انا كده جبت دي وبالمثل هنقيس هنا برضو 5 وهنيجي جاي كده موازيات ليها برضو نفس ال5 اهي. وما تنساش ان احنا كنا واخدين من هنا سنتي ومن فوق سنتي والمسافة دي معايا طبعا. طيب يبقى الجزئية ده يا شباب ظهرت معايا تاني اهي اللي هي الجزئية دي وجواها مين؟ الاسطوانة. طب فاضل التجويف ده طبعا هتظهر من فوق وده كذلك من فوق. اعمله ازاي بقى ده؟ الجسم دوت او السطح دوت مايل من فوق هيظهر بشكل غير حقيقي. طب السطح المايل ده اجيبه ازاي؟ نفس الشيء هنجيبها انا من فوق. طب من فوق السطح المايل كان بدايته فين؟ احنا اتفقنا ان النقطة دي قصادها دي والنقطة دي قصادها دي. طب بص معايا، امسح الزيادات الاول عشان ما اتلخبطش. السطح كده ظهر تمام اهو، السطح بتاعي ظهر تمام مفيش اي مشكلة. فاضل لي بقى السطحين دولت او السطح دوت بالتجويف دوت. طيب هل انا عندي المسافة دي؟ لا المسافة دي مش عندي بس مستنتجة منين؟ هل الخط ده طوله موجود؟ لا طوله مش موجود. وهنا اللعبة هنا في المسألة ديت في الحتة دي الجزئية دي مش معايا لكن انا اجدتها في الرأسي فهنعمل لها اسقاط. من الرأسي انزلها على مين؟ على الافقي. ودي نهاية يعني انا هنزل موازية كده وانزل موازي من النقطة دي برضو كده عشان اجيب نهاية السطح المايل اللي انا قلت لك عليه. طيب الجزئية دي اللي هي دي طالعة للآخر طالعة كده اهي ودي برضو طالعة كده اهي ودي تنقفل كده. ظهرت دي اللي هي مين يا شباب؟ اللي هي دي ظهرت معايا كده. وزي ما عملت هنا هنعمل هنا برضو كده بنفس الكيفية ونقفلها من هنا برضو. كلها جبتها موازيات منين؟ من فوق. يبقى السطح دوت والسطح ده اللي هو ده والمماثل ليه من الناحية التانية. طيب امال الشكل ده اهو السطح ده فين هنا؟ ما هو ظهر معايا اهو حرف يو اهو. حرف يو ظهر تلقائي لما انا جبت ده ظهر ده معايا وده برضه اهو. طيب من فوق في خطوط مختفية طبعا. الركن ده من فوق فيه لحمية مداري عليه والركن ده فيه لحمية مداري عليه والركن ده ماشي طوالي كده فيه لحمية مداري عليه اللي هو السطح اللي فوقيه وكذلك الركن ده. يبقى المجرى ده يا شباب من فوق فيها كام ركن؟ 1 2 3 4 ماسكة طوالي. طب ما انا عندي الاربع تركان فوق في الرأسي هنعمل لهم امتداد
عمودي عمودي لأسفل. طبعا يفضل إننا ناخد موازيات أفضل، علشان لو الرسم بتاعي ما يبقاش فيه خطوط مايلة. أخد موازيات اللي عندي أهي، أدي الأولانية أهي، دي الأولانية خط شرط، والتاني أهو أهو خط برضه شرط أنزل بيه شرط، والتالت أهو أنزل بيه شرط، والرابع اهوت أنزل بيه شرط. زي ما اتفقنا إن هما 4 تركان فهينزلوا شرط. طب هل في أجزاء مختفية من فوق؟ لا، مفيش إلا المجرى دي فقط لا غير اللي مختفي من فوق، ومفيش إلا السطحين دول مختفين من الرأسي. السطح ده والسطح ده يبقوا سطح واحد لأنهم على استقامة واحدة، وكذلك السطحين اللي في الناحية اليمنى. كده أنا رسمت المسقط الأفقي كاملا بالخطوط المختفية بتاعته. يبقى الجزئية دي كان فيها نقطة اللي هي السطح المائل ده هنجيبه، والمسقط الأفقي برضو كان فيه جزئية اللي هو الخط ده ملوش طول، بس أنا استنتجته في الرأسي عشان كده جبت بعده في الأفقي من خلال الرأسي. فاضل بقى القطع دوت ازاي بان في الأفق وفي الجنبي، ودي برضو الحتة الغريبة في المسقط الجنبي. طيب نخش على المسقط الجنبي. مسقط الجنب يا شباب، احنا اتفقنا أي محور هنا أفقي يلف هنا رأسي. طيب هو هنا فين؟ في النص، يبقى يلف هناك برضو فين؟ في النص. نيجي كده وناخد نقطة ونطلع بيها خط ستريت محور رأسي. يبقى أي محور أفقي في المسقط الأفقي يلف رأسي في الجنبي، يلف رأسي في الجنب. أي محور أفقي هنا يلف هنا رأسي. وادي المحور أهوت. بعد كده لما نبص من الجنب يا شباب، السطح ده هيبان والسطح ده هيبان والسطح ده هيبان، والاسطوانة الأخرى هتبان بالقطع اللي فيها. طيب القاعدة بتاعتي ده اهي، مش أنا واخدها في الرأسي، هناخد موازيات ونمشي بيها ونظهرها تلقائي اهي. ادي أولها وادي آخرها. أنا باخد موازيات فقط لا غير اهو. هتلاقي الدنيا تمشي معاك حلو خالص اهي. وادي ارتفاعي من غير ما نقيس خالص. كل ده حاجات استنتجتها يعني مستنتجة بناء على المسقط الرأسي. باخد ارتفاعاتي من الرأسي، والعرض بتاعي منين؟ من الأفقي. طب بعد كده هيقابلني السطح ده اهو. طب السطح ده فين في الرأسي اهو؟ أوله فين؟ أوله اهو وآخره اهو. يبقى ناخد موازيات من هنا عشان نجيب آخره من هنا، من الامتداد بتاعه، آخر ارتفاع ليه يعني، آخر ارتفاع ليه اهو. طبعا الخط ده يكاد يكون في ميل. يبقى أنا هنعمل التوازي بتاعي تاني. توازي من هنا وناخد الخط دوت اهو، ده ارتفاعي. طب انا عاوز النقطة دي يا شباب اللي هي دي، والنقطة دي يا شباب اللي هي دي. طب اطلع ارتفاع كام؟ ما هو من ارتفاع طوال لحد اخر الارباع، ما انت واخد الارتفاع اهو. يبقى نيجي من هنا، ناخد ارتفاعي، ونيجي من هنا برضه ناخد الارتفاع بتاعي اهو. طيب الخط ده والخط ده والخط ده هيبانوا خط واحد، لان الحته دي والحته دي يا شباب، الجزئيه دي والجزئيه دي من هنا هيبانوا نقطه. يبقى الخط ده ادي واحد اتنين تلاته هيبانوا خط واحد كامل اهو، من هنا كامل اهو. طب عاوز اشكلها بقى، اشكل الجزئيه دي، ادي جزئيه وادي جزئيه وادي جزئيه. الجزئيه دي والجزئيه دي هيبانوا منين؟ من السايد فيو او من الجنبي. طب اشكلها ازاي؟ هي عندك هنا. طيب المسافه دي كام؟ احنا قلنا النقطه دي اللي هي دي. نخش لجوه كام كده؟ نخش لجوه 10.
طب العشرة اهي، خش لهنا 10، خش من هنا 10، وبالمثل برضو من هنا كام؟ 10. طب ننزل لفين بقى؟ ننزل لآخر الخط ده. طب الخط ده في الرأس مش كان ده؟ يبقى انت سيادتك هتاخد موازي للخط الشرط دوت، خط خفافي كده، ولما تنزل بالعشرة تنزل لحده كده، من هنا بالعشرة اهي تنزل لحده، ومن هنا برضو تنزل لحده كده، وايه، ونكمل المجرى تحتيه. أصبح هذا السطح اللي هو السطح ده، يبقى هذا السطح المايل، وهذه القاعدة، وهذا السطح دوت هيبانوا ادي واحد اللي هو ده، وحرف يو اهو طلع مستنتج لوحده، وادي القاعدة تحت اهي. طبعا الخطوط الخفيفة دهيت هي مش باينة كتير، بس انا لازم ايه، اشيلها واشيل امتداداتها خالص. طيب انا كده فاضل لي مين؟ فاضل لي الاسطوانة، ومين كمان؟ والمجرى دي يا شباب لما نبص لها هنا في لحمية قبلها مدارية عليها، عشان كده هتبان ايه؟ شرط. طب المجرى دي من الجنب، من الجنب كده تبان كام خط شرط؟ الركن ده والركن ده يبان ركن واحد، والركن ده يبان الركن ده يبان ركن واحد. طب هما فين في الرأس اهو؟ الركنين دول هيبانوا خط شرط هنا. طب خط شرط على ظاهر يظل الظاهر كما هو، يبقى فاضل لي مين؟ الركن ده والركن ده يبان ركن واحد هنا، هيبان ركن واحد هنا. خدته على الامتداد اهو، اول شرط تلمس الخط، وانا ماشي احافظ ان الشرط كلها تكون قد ايه، على ما نقدر، على ما نقدر، يعني قد ما نقدر. بعد كده فاضل الاسطوانة بقى. الاسطوانة من هنا هتبقى مستطيل، هنا بنت مستطيل، في فراغ، في تجويف، وهنا دايرة، لكن هنا مستطيل. طيب هيبقى مستطيل بس في حتة قطع شوية. طب المستطيل عرضه هيبقى كام؟ اللي هو 40، اللي هو الدمتر بتاعه. طب ال40 انت جايبها منين؟ اهي، تعالى من هنا، من الدايرة من هنا اهي، وهتيجي هنا قصادها وتاخد نقطة شمال ونقطة ايه؟ يمين. بس هنا في نقطة دي جديدة علينا شوية، ايه هي؟ ان الاسطوانة هنا فيها قطعية، فهتبان القطع دوت هيخش من حدود الاسطوانة شوية، زي ما هنشوف دلوقتي. انا هرسم الاسطوانة الاول اهي بس بخط خفيف عشان نشوف القطع بتاعي اهو، ومن هنا برضو ناخد اهو دي الاسطوانة، دي الاسطوانة من غير مين؟ من غير القطع، دي الاسطوانة من غير القطع. طبعا الخط اللي بره ده بقية البرواز انا ماليش صالح بيه خالص. ده الاسطوانة يا شباب، دي الاسطوانة يا شباب لو ما فيهاش القطع اللي انت شايفه ده. لو انا عاوز ابص لها من الجنب من هنا، هشوف القطع ده، هشوفه، هيكون القطع ده داخل جوه عن الاسطوانة، داخل جوه عن الاسطوانة بارتفاع كام؟ 20. طب ده الاسطوانة كلها من غير القطع. طب لما نيجي نعمل القطع اجيبه ازاي؟ هنبص كده يا شباب هنا، بص على الافقي، النقطتين دول قصاد بعض، ايوه قصاد بعض. هتيجي جاي كده، دي الحتة الغريبة بقى هنا، هنوصلهم ببعض، هنوصلهم ببعض بخط خفاف كده، ونيجي جايب البرجل بتاعي اركز هنا، وفتحة من هنا لهنا كده عشان نجيب حتة القطع دي، ونيجي راكز هنا في النص، ونيجي جاي هنا نقطة يمين ونقطة ايه؟ شمال. يبقى الحدود بتاعت الرسمة بتاعتي بتاعت الاسطوانة هتخش لجوه بعمق كام؟ 20، بعمق 20 فقط. منين؟ من أعلى. يبقى أنا هنيجي كده، طب عمق 20 أقسه؟ لا ما تقسمش، ما أنت واخدهم هنا، ما ده بعمق 20. يبقى هتيجي من هنا العمق 20 هتنقله، العمق 20 دوت هتنقله في المسقط الجنبي، هتنقله بخط خفاف كده، وهيبدأ بقى النقطتين اللي انت خدتهم دول، الخطين دول هيخشوا للداخل، الخط ده هيخش للداخل المسافة دي، والخط ده هيخش للداخل المسافة دي بالعمق كام بس؟ بالعمق 20. يبقى نيجي هنا ونيجي قصاد النقطة دي، ونيجي شادد خط كده، ونيجي قصاد النقطة دي ونيجي شادد خط كده،
ومقفله منين؟ من فوق. طيب والباقي؟ لا، بقية الاسطوانة هتبقى ظاهرة من هنا. احنا عملنا الحتة المقطوعة بس، الحتة المقطوعة بس هي اللي دخلنا بيها الجزئية دي، والدخلة ديت قلنا جت ازاي. طيب الخط دوت يا شباب من الجنب يبان ما يبانش فيه حرف اهو، في حرف زي ركناية هنا برضو، ما يبانش من الجنب. يبان ايه من الجنب؟ شرط، اللي هو الخط دوت. والخط اللي هو كان حدودنا هنا هنمسحه من اليمين ومنين ومن الشمال. يبقى كده قدرت ان انا ارسم المسقط الايه الجنبي. طب هل في مختفي تاني؟ لا، مفيش مختفي تاني، مفيش الا مختفي الجزئية دي، الحرف ده والحرف ده اللي هو ده اللي هو قصاد ده. طيب يبقى الخطين دول عرض الاسطوانة مش هيطلعوا طوالي. المسافة الصغيرة دي هي القطع اللي انا كان مقطوع بعمق 20. جبناه ازاي؟ زي ما قلنا، القطع ده فين مسقطه؟ تحت الخطين دول. القطع ده فين مسقطه؟ تحت الخطين دول، الخطين دول. طب الخطين دول انا عاوز نسقطهم هنا. يبقى هنيجي المفروض النقطتين دول قصاد بعض، هنوصلهم ببعض بخط خفيف، ونقيس بالبرجل تاني من هنا لهنا اهو، ونيجي هنا، ونيجي هنا يا شباب او هنا من فوق، وناخد نقطة يمين ونقطة ايه شمال. النقطة دي يعني المسافة من هنا لهنا أقل من الأسطوانة ولا أكبر من الأسطوانة؟ لا، أقل من الأسطوانة، أقل من الأسطوانة. بس هتبقى أقل من الأسطوانة في العمق كام بس؟ في العمق 20 بس. لكن بقية الأسطوانة بال40 هتستنى زي ما هي. يبقى الجزئية دي مستنتجة ولا كان عندي بعدها؟ لا، مستنتجة. مستنتجة منين؟ من المسقط الأفقي. مستنتجة منين يا شباب؟ من المسقط الأفقي. وبكده يبقى قدرنا نجيبه الإليفيجن والبلان والسايد فيو لمين؟ للمنظور الهندسي الموضح بالشكل. وقبل ما تنهي المفروض تلقي نظرة، على أساس لو بصيت من الرأس اتفقنا هنشوف السطح ده أهو، والمجرة دي والاسطوانة دي وفيها الفراغ أهو، والتجويف دوت أهو وأهو. بص من فوق، شوف الاسطوانة مقسمة 3 أجزاء، دي 1 2 3. هتشوف التجويف دوت أهو وأهو زي الناحية التانية، وهتشوف الحرف يو، حرف يو اللي هو دوت هناك وهنا، وهتشوف هذه القاعدة اللي هي القاعدة ديت. بص من الجنبي هتشوف القاعدة، وهتشوف الحرف يو، وهتشوف السطح دوت اللي هو دوت، وهتشوف الاسطوانة بالقاطع اللي فيها. يبقى الراسم بتاع الاسطوانة أو حدود الاسطوانة من اليمين والشمال هيخش لجوه مسافة صغيرة مقدارها أنا جبته من المسقط الإيه الأفقي. وبكده يبقى قدرت نحصل على الثلاث مساقط للأيزومتريك الموضح بالإيه بالشكل. ما تنسوش تعمل شير للفيديو، وتشترك في القناة لو عجبك الفيديو، دوس على زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.